الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي هو تتمة للفيديو ديال تصحيح كيمياء جزء الحمض قاعدة. دونك بعد ما كنا صحنا في الفيديو الأول يعني الجزء اللي اللي تطرح في 2019 الدورة العادية، 2016 الدورة العادية، و2015 الدورة العادية. في هذا الفيديو هذا غادي نكملوا ان شاء الله، وغادي نصحوا الان 2015 دوره استدراكيه و2014 دوره استدراكيه. دونك غادي نبداو ب 2015 دوره استدراكيه، علوم فيزيائيه بطبيعه الحال. هنا عطاونا معطيات اللي غادي نخدموا بها. تم جميع القياسات عند درجه حراره 25. tous les mesures ont été effectuées à 25 degrés Celsius. La constante d'acidité de l'acide éthanoïque تبدا الحمض ديال الحمض الايثانويك pKa عطاوها لينا 4,8. La masse molaire de l'acide éthanoïque, la masse molaire ديالو 60 grammes par mol. La masse volumique الكتله الحجميه de l'acide éthanoïque pur هي ρ égale 1,05 grammes par millilitre. Et la masse molaire de fermone هو 130 غرام بار مول. هادو ما نستعملهمش لانهم كاينين في جزء اخر. دونك الجزء الاول تيقول لنا دراسه تفاعل الحمض الايثانويك مع هيدروكسيد الصوديوم، هي معايره لو دوزاج. دونك لتحديد تركيز محلول الحمض الايثانويك pour déterminer la concentration de l'acide éthanoïque on la dose نعايره باستعمال محلول هيدروكسيد الصوديوم Na+HO-. C'est le dosage en utilisant une base. Sa concentration تركيزه CB 1.5 مول par litre. نأخذ الحجم V 10 ml. On prend un volume V égale à 10 ml de la solution SA de l'acide éthanoïque. Sa concentration CA. Et on ajoute régulièrement, on أضيف إليه تدريجيا الحجم VB من المحلول SB لهيدروكسيد الصوديوم. ثم نقيس pH الخليط التفاعلي. يمثل الشكل الأسفل المنحنيين pH بدلالة الحجم. ها هو pH بدلالة الحجم en fonction du volume ياك، و dpH sur dVB يعني اشتقاق المنحنى، اشتقاق الدالة لهذه المعادلة. قلنا ارسم على ورقة التحرير تبيان التركيب التجريبي الذي يمكن من إنجاز المعايرة حمض قاعدة. بالتالي المعايرة تنعرفوا بأن جوابا على هذا السؤال هذا بأن المعايرة كتعتمد على هذا التركيب هذا اللي غنديرو دابا. دونك غادي نحاول ندير لكم التركيب كما هو. تيكون عندنا ان اجيتاتور مغنيتيك محراك مغناطيسي غادي يكون عندنا كأس هو هذا به المحلول اللي غادي نديرو المعايرة. عندنا السحاحة ثم السحاحة معلقة بحامل. عندنا مجس البي اش او الكترود البي اش مرتبط بجهاز بي اش متر. فاهمين؟ دونك هنايا غادي نسميهم هذا محراك مغناطيسي اجيتاتور مانيتيك محراك مغناطيسي. دونك اجيتاتور مانيتيك ضروري تعرفوا هاد الاسماء هادو لانهم كيتحطوا اجيتاتور مانيتيك. عندنا جهاز بي اش متر اباراي بي اش متر. عندنا السحاحة هذه هي السحاحة لا بيغيت عندنا
المحلول المعاير solution attitrée solution attitrée وعندنا هنايا المحلول المعاير solution titrante solution titrante. هادو هما الأسماء اللي عندنا فاهمين. دونك هذا هو التركيب ديال المعايرة. قالنا اكتب المعادلة الكيميائية للتفاعل الحاصل أثناء المعايرة. إذا أثناء المعايرة لا رياكسيون دو دوزاج معادلة التفاعل لا رياكسيون دو دوزاج أو معادلة المعايرة. دونك هنا شكون كيتفاعل؟ دونك المعادلة تيحاولوا هما يبينوها لينا في النص. شنو قال لك؟ لتحديد تركيز محلول الحمض الإيثانويك نعايره شكون هو؟ حمض الإيثانويك، يعني أول متفاعل هو CH3 COOH. معاياش نعاير باستعمال محلول هيدروكسيد الصوديوم، ها هو اللي كنستعملو هيدروكسيد الصوديوم. شكون اللي كيتفاعل فيه؟ هو H أو لأن القاعدة حمض خصو يتفاعل مع القاعدة، إذا H أو تفاعل en une seule sens غيعطينا CH3 CO- plus H2O لأنه الأسيد غيفقد H بلس والقاعدة غتكتسب H بلس. قلنا اذكر خاصيته، الخاصيات ديالو أنه سي اون رياكسيون توتال تفاعل كلي تفاعل سريع rapide c'est une réaction totale et rapide. réaction rapide فوالا هادو هما الخاصيات اللي كاينه عنده. السؤال 3-1 أوجد تركيز سي لحمض الإيثانويك. trouver la concentration. تركيز سي باش نلقاوه بالتكافؤ ياك. عند التكافؤ اليكيفالونس شنو عندنا في التكافؤ؟ اليكيفالونس سي ا فوا في ا كمية المادة اللي عندنا لأن درنا حجم في ا ها هو، والتركيز اللي بغينا نحدو هو سي ا. كمية المادة ديال الحمض اللي كاينة في الكأس غتساوي لنا كمية المادة اللي غنزيدو سي بي في بي او. دونك سي ا يساوي سي بي في بي او على في ا. غير خصنا في بي او ياك، عندنا سي بي و في ا عندنا في بي او. منين غنجيبوه؟ مبيانيان. دونك مبيانيان في بي او هو اش؟ كنحدوه بجوج طرق، يا اما المماسات يا اما الداله المشتقه. حنا اللي ما عطاوناش المماس عندنا الداله المشتقه هي. كيفاش كنحدوها؟ كناخدو اعلى قيمه في الداله، اعلى قيمه في الداله هي هادي، نقوم باسقاطها. ها هي دونك ها هي في بي او، هي هاد القيمه هادي، اسقاط اعلى نقطه في الداله مباشره لتحت. اذا في بي او هي هاد القيمه هادي، هادي هي في بي او. مبيانيين في بي او يساوي شحال؟ عندنا كل مربع بواحد، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ml 10 مليلتر. إذا سي أ كيساوي سي بي شحال؟ 1.5 10 أس ناقص 2 مضروبة في في بي هي 10 مقسومة على في أ. شحال في أ؟ هي 10، عطاوها لينا هي في أ هي 10. إذا هي 1.5
سنسبق جوج مول بار لتر. هذا هو التركيز تاعو. السؤال 4.1. السؤال 4.1 حدد معللا جوابك. Déterminez en justifiant votre réponse l'espèce prédominante. شكون هو النوع المهيمن؟ واش CH3COH أو CH3CO أو موان عند pH يساوي 7. فاش pH غيساوي لنا 7. دونك تحديد النوع المهيمن ضروري أننا نبداو بالعلاقة اللي قلنا داك النهار. قلنا pH يساوي pKa بلس لوغ القاعدة CH3CO أو موان على الحمض CH3COOH. إذا لوغ القاعدة CH3CO أو موان على CH3COOH يساوي pH ناقص pKa. إذا عطاونا pH وعطاونا pK. بما أن pH شحال عطاونا حنا؟ pH 7 ياك، والPKa هي 4.8. بما أن pH كي داير أكبر من pKa، بما أن pH أكبر من pK لأن pKa هي عطاونا في المعطيات 4.8، فإن شكون هو النوع المهيمن دابا هنايا؟ هو القاعدة. فإن النوع المهيمن هو CH3COO-. هذا هو النوع المهيمن. فاهمين؟ لأن فاش يكون pH أكبر من pKa هذه القيمة غتكون موجبة. هذه القيمة هذه. إذا هذه هي القيمة. السؤال 5.1. السؤال 5.1 شنو تيقول لي؟ أوجد مستعينا بالمنحنى قيمة الحجم VB الذي يجب إضافته للخليط التفاعلي يكون خارج CH3COH على CH3CO يساوي 1. إذا هاد النوع ديال الأسئلة، هاد نوعية الأسئلة عندها واحد طريقة إجابة خاصة. أوجد مستعينا بمنحنى المعايرة، يعني نوجهوك. قال لك مستعينا بالمنحنى. أوجد مستعين بمنحنى المعايرة يعني مستعين بهذا المنحنى هذا. الحجم في بي سيتادير انت غتلقى في بي من المنحنى. فاش قال لك اوجد مستعينا بمنحنى المعايره الحجم في بي، عطيت الحاله عندنا السلم ديال المحور في بي ها هو شتوه. اذا في بي غادي نلقاو من هنا. دونك حنا باش نلقاو في بي اشنو غيخصنا؟ غيخصنا بي اش. فاهمين؟ لان الا بغيت تلقى في بي خصك بي اش. بحال بغيت تلقى انت الاوفسول اكس غيخصك الاورتو بايكغيك والعكس. الا بغيت تلقى الاورتو بايكغيك غيخصك الاوفسول اكس. هذه هي الطريقه اللي كنخدموا. دونك الا بغيت تحسب في بي خصك البي اش. منين نجيب البي اش؟ لاحظ اش قال لك؟ لكي يكون الشرط لكي يكون الخارج، هذا الخارج يساوي 1. هذا الخارج هذا فين كاين؟ ها هو، ها هو شفتوه؟ ها هو الخارج. اذا الا كان هذا هو الخارج يعني ممكن نجبد بي اش انا من هذه العلاقه هذه، وبالتالي غادي ندير هادشي. اش نقول لكم هاد العلاقه تستعملوها بزاف. اللي كيدير ديك النوع المهيمن غير بي اش اصغر من بي كا، بي اش اكبر من بي كا ويدوز، ما صالحاش ليه، لان هاد العلاقه غادي يولي كينساها بزاف. دونك لدينا بي اش يساوي بي كا زائد لوغ القاعده سي اش 3 سي او موان على الحمض سي اش 3 سي او اش. عفوا، الحمد لله. اذا حنا بغينا البي اش. نعلم ان on sait que la concentration de CH3CO- على la concentration de CH3COOH égale à 1. إلا قلبتهم عادي بحال هما عطاونا مقلوبين ياك، عطاونا CH3COH على CH3CO- وحتى العكس غيكون هو نفسه، يعني ما كاينش اختلاف. إذا إلا كان هذاك يساوي 1
شنو تعطينا؟ إذا نجي ونعوض ديك العلاقة باش نلقى البي، لأن أنا شنو بغيت نلقى؟ بغيت نلقى البي اش باش نقدر نلقى في بي. إذا بي اش يساوي بي كا أ زائد لوغ ديال اش؟ ديال واحد، ولوغ ديال واحد كتعرفو في الرياضيات هو صفر، يعني أن بي اش يساوي بي كا أ يساوي 4.8 ومن الحجم المضاف le volume versé و في بي إيكال، ونجي هنايا 4.8 فين جات؟ عندنا جوج، عندنا 4 ياك، دونك هاد جوج هادي كل مربع صغير غيكون بشحال؟ ب0.2، كل مربع صغير ب0.2. إذا عندنا جوج 4 مربع آخر صغير 4.2 مربع 4.4 4.6 4.8 4 المربعات، سير لنا 4 المربعات 4 المربعات. إذا 4 المربعات صغار، واحد جوج صعيبة شوية تشدها، 4 واحد جوج 3 4 هنا تقريبا هنا. إذا شحال هذا الحجم هذا بالإسقاط؟ واحد جوج 3 واحد جوج 3 4. لا ما يكونش 4 نورمالمون، لأن هذه ما كتقراوهاش نتوما في البكالوريا. كنا شحال هذه كانت كتقرا أن هذا الحجم هذا هو حجم نصف التكافؤ دومي إيكيفالونس. جوج 4 احسبوا لي معاكم 8 4.8 يعني واحد جوج 3 4. نورمالمون غتكون 5 واحد جوج 3 4 5 غتكون هنا 5. إذا بي بي غتلقاوها 5 مليلتر. تأكدوا منها باش تلقاو، لأن شي شوية صعيبة، لأن المنحنى صغرتو أنا تما بزاف. فوالا في بي يساوي 5 مليلتر. هادي غتلقاو نورمالمون غتلقاو النص ديال التكافؤ. سي بون. فوالا كان هذا هو التمرين 2015. دابا ندوزو ل 2014 الدورة العادية. دونك بالنسبة ل 2014 الدورة العادية شنو تيقول لي؟ عطاوني معطيات تم جمع القياس عند 25 درجة. صيغة حمض الساليسيليك، لاسيد ساليسيليك هذه هي الصيغة ديالو، كاين ما كتهمناش غادي نرمزو ليه حنا ب AH. الموصليات المولية الأيونية لي كونديكتيفيتي مولير إيونيك لندا أ- و لندا H3 أو بلس. نهمل تأثير الأيونات H- على موصلية المحلول، صديق H- ما كنعتبروهاش، ونكتب تعبير الموصلة سيغما لمحلول مائي مخفف للحمض AH كالتالي. عطاونا الصيغة شفتوها؟ سيغما كيساوي لندا أ- في تركيز أ- زائد لندا H3 بلس تركيز H3. بالنسبة للمزدوجة AH أ- بي كا هي 3. جدول منطقة الانعطاف لو طابلو ديال زون دو فيراج عطاوه لينا ها هو. نمشيو دابا للسؤال. دراسة تفاعل الحمض الساليسيليك مع الماء. نعتبر محلولا مائيا اس لحمض الساليسيليك تركيزه المولي سي 15 أس ناقص 3 مول باغ لتر، وحجمه في 100 مليلتر. أعطى قياس موصلية المحلول اس القيمة سيغما. هاي انقل الجدول الوصفي على ورقة التحرير وأتممه. دونك نملؤ الجدول الوصفي. شنو عطينا هنايا؟ هنا بيان سور عطاونا سي، عطاونا بي سي فوا في 0 سي فوا في ناقص اكس اكس سي فوا في ناقص اكس إكيليبر اكس إكيليبر. فوالا هذا هو الجدول الوصفي. السؤال جوج واحد. أوجد تعبير اكس إكيليبر تقدم التفاعل عند التوازن. trouver l'expression de اكس إكيليبر. إذا نعلم أن on sait que voilà on sait que sigma égale lambda A moins. هذه عطاوني هنا هو في تركيز A moins
بلس لندا اش 3 بلس تركيز اش 3 بلس. دونك حسب الجدول الوصفي d'après le tableau d'avancement عندنا concentration de A- égale concentration de H3 تركيز égale X équilibre sur V. يعني أن سيغما égale X équilibre sur V أنهم تساوي نعملوا بها لندا A- بلس لندا H3 بلس نعملوا بها. إذا X équilibre تساوي سيغما فوا في على لندا A- زائد لندا H3 بلس. فوالا حنا لقيناها اون فونكسيون ديال لي زيكسبرسيون. دابا نحسبوها اكس ايكيليبر ايكال سيغما شحال هي 7.18 10 ناقص جوج. دونك 7.18 10 ناقص جوج نضربها في 100 خصنا نحولوها المتر مكعب 10 ناقص 6 ماشي 3. راه قلت لكم داك النهار بان لا كوندكتيفيتي فاش كيكون عندنا لا كوندكتيفيتي مع لو فولي مع الحجم خصو يكون بالمتر مكعب بحيث 1 مليلتر كتساوي 10 أس ناقص 6 متر مكعب. لندا أ- هي 3.62 10 أس ناقص 3 3.62 10 أس ناقص 3 اي لندا H3 بلس هي 35 10 أس ناقص 3 ونحسبو إكس إكيليبر يساوي إذن هي 7.18 10 أس ناقص جوج مضروبة في 100 في 10 أس ناقص 6 هي 10 أس ناقص 4 10 أس ناقص 4 نحيدو من هاديك 10 أس 3 تبقى لنا 10 أس ناقص 1 دونك هادي 10 أس ناقص 3 الفوق والتحت 3.62 زائد 35 هي 1.58 85 باردون 1.85 10 موان 4 مول هادي هي إكس إكيليبر. سؤال 3.1 بين أن القيمة التقريبية montrer que la valeur approchée du pH de solution est 2,73. دونك لدينا pH كنعرفو حنا pH عنده علاقة باش ب H3 بلس موال لوغ ديال H3 أو بلس كونسونطراسيون د H3 بلس. إذا pH غيساوي لنا موال لوغ شناهي تركيز H3 بلس هو إكس إكيليبر على في. دونك pH يقال موال لوغ إكس هي 1.85 10 أس ناقص 4 على في اللي هي 100. هنا خصنا نحولوها للتر لأن مكايناش موصلية تساوي نحسبوها نشوفو شحال. دونك موال لوغ نفتحو 1.85 10 أس ناقص 4 على 100 في 10 أس ناقص 3 هي 0.01. دونك هي 2.73. إذا تأكدنا من القيمة. السؤال احسب خارج التفاعل 4.1. دونك خارج التفاعل QR équilibre هنا صراحة هذا السؤال هذا فهو واحد السؤال مفتوح شي شوية. غنوريكم جوج طرق الإجابة وكلهم صحاح. 4.1 لدينا QR équilibre égal تركيز A- تركيز H3 بلس على تركيز HA. إذا حسب الجدول الوصفي حنا لقيناها بعدا حسب الجدول الوصفي تركيز A- يساوي تركيز H3 بلس يساوي إكس إكيليبر على في. يعني هادو بجوج متساويين. والتركيز HA شنو يساوي؟
هو سي فوا في ناقص اكس إكيليبر الكل على في، يعني هي سي ناقص اكس إكيليبر على في. إذا تركيز اش أ تساوي سي ناقص تركيز اش تروا أو بلس. نجي نعوضهم. شنو هذا عطينا؟ إذا كي ار إكيليبر يساوي تركيز ديال اش ام تساوي، يعني ممكن نكتب تركيز اش 3 او بلس اس 2 على سي ناقص تركيز اش 3 او بلس. انا حاسب البي اش، يعني بحال تيمهدوا ليا نخدم بهذه الطريقه هذه، يعني ممكن نخدم بها. اذا كيو ار ايكيليبر 10 اس ناقص بي اش اس 2 على سي ناقص 10 اس ناقص بي اش. اذا هي 10 اس ناقص 2.73 او كاري على سي هي 5 في 10 أس ناقص 3 ناقص 10 أس ناقص 2.73. إذا كيو ار إكيليبر يساوي، ونحسبوا القيمة. دونك هي 10 أس ناقص 2.73، دونك أس 2 على سي اللي هي 5 في 10 أس ناقص 3 ناقص 10 أس ناقص 2.73، هي 1.10 10 أس ناقص 3. هذه كيو ار إكيليبر. واخا هذه طريقة، ولكن اللي دار واحد الطريقة أخرى صحيحة، لأن المعطيات متوفرة ديال البي كا حسب التمرين. إلا رجعنا للمعطيات عطاونا بي كا للمزدوجة، شفتوها؟ ها هي بي كا 3. إذا ممكن ندير، نعلم أن كيو ار إكيليبر خارج تفاعل التوازن هو ثابتة الحمضية كا، لأن كيو ار إكيليبر هي كا ياك، وكا شنو هي 10 أس ناقص بي كا اللي هي 10 أس ناقص 3. صافي نجاوب عليها صحيح. نجاوب صحيح هنايا، لأن عطوني المعطيات ديال بي كا، يعني ممكن نجاوب بهذه الطريقة هذه، لأن عطاونا كيو ار. هنا كنعرفوا في الدرس أن كيو ار هي ثابتة الحمضية خارج تفاعل التوازن، في هذه الحالة يمثل ثابتة الحمضية، وعطاونا بي كا ديال ثابتة الحمضية، يعني هي 10 أس ناقص بي كا هي 10 أس ناقص 3. فاهمين؟ نمشيو للسؤال دابا الثاني والجزء الثاني. الجزء الثاني قال لنا نعاير بتتبع قياس بي اش الحجم في ا 15 ملل من محلول مائي حمض صاليسيليك تركيزه سي ا بريم، في نفس المحلول المائي اسبير هيدروكسيد الصوديوم دي تركيز سيب. يعني كنديروا معايره ديال واحد المحلول، يعني هنا واحد الكاس، انا ندير لكم هنا كاس فيه الحمض ديالي اش ا، وكندير المعايره بقاعده اللي هي اش او. أرسل بتبيان التركيب لإنجاز هذه المعايرة معينا أسماء المعدات والمحاليل. يعني نفس السؤال راح تكتب بأنه تكرر في 2015 وفي 2014، وبالتالي سؤال واحد جوج كيبقى بنفس الطريقة التركيب التجريبي، لو مونتاج اكسبيريمونتال. إذا غادي نبقى نحافظ على نفس الطريقة ديالي اللي درت. محراك اجيتاتور مانيتيك كأس، ثم هنا اش اللي هو المحلول المعاير باردون سوليسيون اتيتري، السحاحة بطبيعة الحال نتوما ترسموا بمسطرة مقاد أحسن مني هنايا. السحاحة لابيغيت
لا بيغيت. دونك كاين كذلك مجس بي اش الكترود بي اش، ضروري ما نساوش لان تقنيه البي اش اللي مستعمله جهاز بي اش متر. وهنا المحلول المعاير سوليسيون تيترون. فهمت؟ هذه الطريقه اللي كنديروها. راه درناها في التمرين الاول. اكتب معادله الكيميائي للتحول الحاصل اثناء هذه المعايره. دونك المعادله كاينه ما بين اش ا زائد اش او موان حمض زائد قاعده تفاعل في منحى واحد يعطينا ا موان زائد اش دوز. بيان. السؤال 3 جوج أو جوج 3 يمثل المنحنى التالي تغير بي اش الخليط بدلالة الحجم في بي للمحلول اس بي لهيدروكسيد الصوديوم المضاف. حدد إحداثيات نقطة التكافؤ. إذا 1 3 جوج مبيانيا. دونك مبيانيا او شنو هي؟ كناخدو عليه، لاحظوا عليه كنرسمو قطعة مستقيمية عمودية عليهما، كناخدو الواسط ديالها، نتاخدو الوسط ديال القطعة ثم نرسمو مستقيم يوازي المستقيم. تقاطع هذا المستقيم مع منطقة الانعطاف هذه هي النقطة او، يعني في بي او ما فيهش مشكل، هو هذا هو غيكون هو تقريبا يكون المنتصف هو 15 و بي اش او غتكون 8 فاصلة. فاهمين؟ 8.2 أو 8.4 كقيمة. إذا 15 مليلتر ثم 8.2 تقريبا. السؤال الآخر احسب التركيز جوج 3 جوج. حساب التركيز كالكول لا كونسونطراسيون. كنعرفو أن سي أ بريم في في أ اللي خدينا شحال؟ أو عطاو لنا في أ 15 في أ يساوي سي بي في في بي او المضاف. إذا سي أ بريم هي سي بي في في بي او المضاف على في أ. إذا سي أ بريم يساوي سي بي هي شحال؟ 0.2. دونك 0.2 مضروبة في في بي او هي 15 على 15. إذا هي 0.2 مول باغ لتر. هذه هي سي أ بريم. فاهمين؟ شوف السؤال الآخر. السؤال الآخر قال لنا هو جوج 3 3 ولا 3 3 جوج. بالرجوع إلى الجدول الوارد ضمن المعطيات صفحة جوج 7 عين الكاشف الملون المناسب لإنجاز هذه المعايرة في غياب جهاز بي اش متر. عليه الجواب. إذا رجوعا إلى هذا الجدول هذا شكون هو الكاشف المناسب؟ حنا باش كنعرفو الكاشف المناسب خاص يكون البي اش ديالو ينتمي بي اش نقطة التكافؤ ينتمي إلى نقطة منطقة الانعطاف. شحال لقينا حنا البي اش 8.2 ياك؟ 8.2 فين كتنتمي؟ ما كتنتميش للهيليونتين، ما كتنتميش للاحمر البروموفينول، دونك كتنتمي للاحمر الكريزول لان 8.2 كاينه ما بين 7.2 و 8.8. اذا كنقول بما ان لدينا اولا ندير قلنا لدينا بي اش او يساوي 8.2 بما ان بي اش او ينتمي الى 7.2 8.8. اذا الكاشف الملون المناسب لانديكاتور كولوري كونفونابل هو أحمر الكريزول. الملون المناسب هو أحمر الكريزول، روج دو كريزول، روج دو كريزول. هذا هو الكاشف المناسب. تأكدوا هو أحمر الكريزول. سبيل نمشيو للسؤال الأخير. حدد الخارج أ موان على اش عند إضافة في بي يساوي 6 ملل من المحلول اس بي للخليط التفاعلي. كيف قلت لكم دائما بأن هذه النسبة هذه لها علاقة ب بي اش و بي كا. دونك لدينا هنا بي اش يساوي بي كا بلس لوغ
القاعدة أموان على الحمض HA. إذا اللوغ تركيز أموان على HA يساوي PH ناقص PKA. إذا أموان تركيز أموان على تركيز HA يساوي 10 أس PH ناقص PKA. فاهمين؟ إذا بخصنا البي اش قالوا لنا ما عند إضافة في بي يساوي 6 مليلتر. شوف 6 ها هي 6 ها هي شحال هاد القيمة هادي؟ دونك عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 مربع يعني 0.2. شحال هنا مربع صغير كاين؟ هنا مادام كاينة 2.2 2.4 2.6 2.8. إذا غادي نقولوا تركيز أموان على تركيز HA تساوي 10 أس 2.8 ناقص PKA هي 3. إذا هي شحال؟ 10 أس 2.8 ناقص 3 هي 0.63. 0.63. فاهمين علاش درت انا 10 أس؟ لأن اللوغ هنايا لو بغينا نحولو اللوغ الدالة العكسية ديالو هي 10 أس. دونك 10 أس بي اش ناقص بي كا. فاهمين؟ فوالا كان هذا هو تتمة تصحيح هذيك السلسلة اللي كنت عطيتكم. دونك اسفل الفيديو غتلقاو رابط الجزء الاول، تصحيح الجزء الاول الفيديو ديالو، وغتلقاو رابط هذه السلسلة هذه كذلك. غتلاحظوا بان راه نفس الاسئله كتكرر في الاحماض والقواعد بالنسبه للعلوم الفيزيائيه. حاولوا تخدموا التمارين الاخرى اللي ما كايناش هنايا، واللي عنده شي سؤال ممكن انه يتواصل معايا. يلا للقاء في فيديو اخر ان شاء الله، غادي يكون حول تصحيح امتحان الوطني 2019 كامل.